كان مسلم ولا مسيحي، اش غادي نديرو ليه؟ ما عندك ما دير ليه، لان المسيحية والمسلميه بحال بحال. إنهم يتبعون دينا جديدا، فماذا نحن فاعلون؟ شنو رايك في المساله؟ اخ دري التصويره، مساله واش حرية العقيده. هي بالنسبة للراي ديالي هو راي مختلف. نتمنى ان زعما أنا يكون شرح، وهذا الشرح هذا يكون شرح بالنسبة للبسيط. تبارك الله عليكم، الله يوفقكم. The fuck. شنو رايك في هذيك القضية ديال تغيير حرية المعتقد، ديال حرية المعتقد؟ داكشي ديال السجون، اعتقاد. الاعتقاد، الدين، تغيير الدين. كاين بزاف ديال المغاربة تيغيروا الدين. كاين اللي تيصوم من رمضان رمضان. ايوا، لا مالو هادو. تيصلي من رمضان رمضان. اييه، مبشرين بالديانة المسيحيه. اي، الفوت بحال الفتوحات بحال. تيدخلوا المغرب، تيبروبوزيو عليك مثلا 5000 درهم ولا سميتو passeport وتولي مسيحي، تولي مسيحي. على حساب نهار ونقلب عاوتاني، نهار ونتقلب. تاخذ 5000 درهم. 5000 درهم ونتقلب عاوتاني. شكون اللي شافني؟ شي حد ما شافكش. انا عرفت الله عليك هبلك الاخر، الله يحرق تواصل بعدنا وانت تواصل خالتك. قول لي شنو رايك، شي وحدين مغاربة ولاو تيبدلوا الدين، تيوليو مسيحيين؟ راه خصهم العذاب. اش تحول دينهم؟ خصهم العذاب. زكالي زكا زكا عليها صاحبي، قول شنو خاصهم. خصهم العذاب هذوك يتحرقوا. علاش يتحرقوا؟ هو علاش يبدلوا؟ لاباس عليك، كي داير؟ اخبارهم؟ لاباس، دايرين الدار لاباس؟ داير الوالد؟ لاباس. لاباس عليك؟ كي امور داير هانيه؟ الله يبارك. كاش مع الصحه؟ ايوا. ايوا. كي داير الحمد انت؟ لله لاباس، فين؟ الله يبارك. ايوا، كي دايرين؟ لاباس. لاباس. الله يبارك. الله يطول ليا في عمرك. عاد. عاد جينا. ياك يلا. لاباس؟ لاباس الحمد كي لله. داير؟ كلشي لاباس. ياك لاباس؟ كيف؟ لاباس. الله يطول عمرك. الله يبارك فيك، كي داير الحمد انت؟ لله. ايوا الحمد لله. ايوا. صافي. شكون بعدا؟ سلمنا عليك، انا من غسان. ها؟ غسان. اكدال؟ غسان، اش من اكدال؟ غسان غسان غسان. سميتي أكدال. غسان. ياك لاباس؟ لاباس. دابا قول لي يا دابا. عمي، كانوا بكري اليهود بزاف، كانوا معنا هنا اليهود. ها؟ اليهود كانوا بزاف عمي هنايا. ياك. هنايا في الملاح. شحال هذا؟ ياك لاباس؟ بغا نسولك مثلا المسلمين. ياه؟ المسلمين. ياك. الى شي مسلم ولا نصراني. عجيبي. ولا نصراني. شي ياك. مسلم ولا نصراني. لا بأس. شنو الله نديروا يبارك. معاه؟ لا واحدة. الله يبارك فيك الحاج. الله يطول عمرك. نهار آمين. كبير هذا. نهار كبير هذا. الله الله يبارك. يسهل عليك عمي. عندي nationalité américaine. امريكا؟ قول لي باش نحترمك. Thank you brother. Passe un message aux Marocains, aux musulmans. L'anglais. انا كان L'anglais, l'anglais. Hi, I this is Musulman. You come de Islamic, de Nas Islamique. Today, I appreciate the tenor of the conversations. I think it will actually yield results. A few moments later. You come زعما كنقول لهم دخلوا الاسلام. انت مشيتي عطاوك ال nationalité ولكن باقي اللغة ما عطاوكش. بتحطي نفسك في مواقف بايخة. كاينين بزاف ديال الديانات في العالم. شنو الديانة اللي اختاريتي انت؟ الديانة الاسلامية. الاسلامية. مبروك عليك، هنيئا. الله يبارك فيك. لك الجنة. السلام عليكم الحاج. الله يرحم الوالدين، لما قلنا رايك في هذا الموضوع، المغاربة اللي تيبدلوا، المغاربة ولاو مسيحيين، شنو رايك؟ انت مسلم الحاج؟ اييه. مغربي ولا انا مسيحي؟ مغربي مسلم. وانت مسلم، المغربي اللي ولا مسيحي؟ لا، ما شنو لا. حق لا، شنو فيه الدين؟ انا ما متفقش معاه. شنو نديروا معاه؟ ها؟ شنو الحق ندوي معاه ما ندويش معاه؟ غادي نحرقوه معاه. نحرقوه؟ نحرقوه ولا نقتلوه. نحرقوه ولا نقتلوه؟ صافي. بحال داعش. داعش. Got a letter. Wonder who it's from. الله اكبر.